السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود، هنتكلم النهاردة عن دورة المشتريات على برنامج الساب. من أول ما القسم يطلب حاجة يشتريها لحد ما المورد يستلم فلوسه، كل ده بيتم على الساب خطوة بخطوة. يعني هنشرح مع بعض ازاي نعمل طلب شراء، ونعمل أمر شراء، ونسجل استلام البضاعة، وندخل الفاتورة، وندفع الفلوس للمورد. لو انت شغال مشتريات أو محاسبة أو حتى بتتعلم ساب، الفيديو ده هيساعدك تفهم الدنيا ماشية ازاي في النظام. ركز معايا خطوة بخطوة ويلا بينا نبدأ. أول حاجة بنعمل طلب شراء داخلي. المستخدم بيطلب مواد أو خدمات. الكود ME51N. نسجل كود المادة، الكمية، التاريخ، المكان اللي هتنزل فيه البضاعة أو اللي هيتم فيه الخدمة. تاني حاجة بنعمل أمر الشراء. قسم المشتريات بيصدر أمر الشراء بناء على طلب الشراء المرسل من قسم الاحتياجات. الكود ME21N. بنسجل اسم المورد، السعر، شروط التسليم. تالت حاجة استلام البضاعة. المخزن بيسجل وصول البضاعة. الكود ميجو. رابع حاجة تسجيل الفاتورة. الحسابات بتسجل فاتورة المورد. الكود ميرو. مقارنة بين أمر الشراء والفاتورة. لو مطابقة، أمر الشراء مطابق للفاتورة، بيتم عمل بوست للفاتورة على برنامج الساب. خامس حاجة والأخيرة الدفع للمورد. القسم المالي بيدفع المورد. القيود المحاسبية عند استلام البضاعة هيبقى من حساب المخزن لحساب الGR اللي هو وسيط المشتريات. عند استلام الفاتورة بيتم إدخالها على السيستم. القيد اللي بيتم في السيستم من حساب الGR اللي هو وسيط المشتريات إلى حساب المورد. عند الدفع من حساب المورد إلى حساب البنك. وبكده نكون اتعلمنا دورة المشتريات بالكامل على برنامج الساب، وشكرا لكم.